حبوباتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كل شيء بخير، نتمنى تكونوا لاباس وفي صحه جيده ان شاء الله وفي احسن الحال والاحوال. قلت ولا بد ندير معكم فلوغ اليوم. جينا للدار ديال البحر، يلا فقنا، اصلا وصلنا بالليل، يلا فقنا دابا. والو اروى قالت لك بغيت نمشي نلعب في اللعاب. ها هي يلا دي تلعب. شوفوا راه بركه تلعب، ها هي محيحه سيري جيب الصندال. قلت لك والو نمشي نلعب، والو تشهيت اليوم هذا الصباح. بعدا تشهيت نفطر بالخبز مقلي مع البيض، ما عرفتش واش تعرفوا ولا لا، انا غادي نصايبو. تشهيت وخا فيه الزيت كنت غيضرني، والاغلبيه اللي تشهيت واش نديرو في كاسكروت، ولكن دابا قلت والو غادي نفطر بيه. اصلا ما فينا مش نجيبو الخبز، قلت هذاك الخبز غادي نديرو مع البيض اللي شاط لينا البارح من العشاء. صافي اليوم ان شاء الله ماما خلينا تدير لنا كسيكسو، الجو زوين في البحر، الدنيا معمره ما خاويه مع اجواء ديال العيد وداك الشيء. كما شفتوا اليوم راه يلاه نهار 2 3 4 الخميس جمعه، اليوم 5 ايام في العيد، اليوم النهار الخامس في العيد، الدنيا شويه معمره ما خاويه. ممكن الناس كاينين وليدات صغار تيعموا هذا. صافي جينا حنا نبدلوا شويه الجو من الدار، ايوا خليكم معنا نشاركوا معكم هي كيفاش غادي يدوز. شوفوا الدراري جاو يلعبوا، خليتهم يلعبوا حيت باقي ما ضربت الشمس مزيان في اللعب. شكون ايناس؟ واش عرفتي اسمك ايناس؟ ما سميتيش ايناس. راه انوح قلت لها ايناس، سميتها اروى سميتها ليليان قالت لك. صافي خليتهم يلعبوا بما طمطمات شويه الشمس ودي سالو شي يمشيو يعوموا. غتخشي رجليك؟ راه كاين البرد شويه اروى. شوفوا شوفوا على منظر شحال زوين، البحر تيبان زوين من هنا، شوفي تيبان زرق. عندك تفزقي حوايجك حتى تلبسي الماي، راه باقي البنات ما عاموش، باقي الدنيا خاوية أروى تا شوية، تا تشمش شوية. سير يلا وتلح، عندك تقطعش الماي بارد. انتي خشيها رجلك، سير تلاح انت، سير تشوم. او هاكي الكولون دار بصح. واحد غيتغدى معانا انا وماما واروى، انور تيلعب مع صاحبو، خلات ليهم هما الكسكسو ديالهم تيجيو في الليل حيت هبطو لكازا. جات لي تفصيل بدلوا الجو، ماما تبدل الجو شويه وصافي هذا شرجوا سكينة. انا وماما غناكلوا هاد القصيعه بالبلبوله وكوكا واروى والبحر. ها نشوف يا راجل يلا تبسي معاك نحطها يلا. شفنا باركين دابا تنشفنا نشوف، نقولوا راني ما حادكاش انا دابا تنشفنا. عرفت غشيتها؟ لا علاش؟ ما فيش جوع. ما فيش جوع؟ اه امك ذا البحر تقول ما فيش جوع، خاصك تاكل. بقى اخر شويه ناكل صافي نحبس. عرفتي يجيب الجوع خصوصا في الليل ونحرك واحد الريف. ولدي عطينا يشدنا كاميرا شويه، قال لي ماما نحبس باغي يمشي يلعب شي لعب مع داك الدري. داك الدري اصلا كيمشو قبيله راسي عاولي ما بغيتش نشدو الشومة. ما نهضرش هو بارك يهضر معايا حتى تولي. سمع سمع شارين هنايا بحال تيجيب الجوع. ايوا جينا اختي نفوتو شويه. خوش هادشي واش هذا تاع الحولي؟ اه حليه تاعنا. اه وديال من؟ كيفاش واش هذا ديال؟ اه علاش؟ ساليتي في ربع ايام؟ على الماكله ديالك الزينه باش يسال. قال لك واش هذا الحولي صحابو ساليناه. درت ثلاثة البيضات هنايا، درنا شوية الحليب، واحد ربع كاس ديال الحليب، دير شوية الملحة، نطرب المزيان، لا ما طربتش هاد النوم، عارف ورشيطة، الملح، ما
من حسب الذوق. هذا بلا تنديرو هادو نشوفو طابو مزيان صافي نمشي حدا صافي دير صافي درت الزيت دابا غندير هاد الزيت نرقص فيه هذا مزيان يجيو زوينين يمكن انت نجيبو الخبز مع البحر تنعز نشتي عكز بهذا نمشي تسخر هذا شاط علينا من العشاء هاهو غنقليوه مع البيض والحليب شتي يديرو هادو صافي دابا منين يتحمر ليا من هاديك الجهة غنقلبو على جهة أخرى شوف واخا الزيوت تتوقف الصباح ولكن يتحمروا مزيان ونقلبهم يتحمروا على الجهة أخرى نحطهم هانتوما البنات صافي ها وجد صافي نحطو دابا ما أجل يجيو فشفش ها هو مسحو مزيان في القاعدة